هات لي زيزو او كاين كيف اسمه هو هنا الهرماس او كاين فتش عليه الصح. من محلات جلال لايف ستايل نحييكم جميعا. قبل ما نبداو هذا ال live تهنينا وفرحتنا ونبارك لكل الناس سواء les jeunes ولا les jeunes filles اللي تحصلوا على شهادة البكالوريا، نقول لهم مبروك عليكم، ربي يوفقكم ان شاء الله من نجاح الى نجاح اخر. الحمد لله ملي مشيت دركا وانا نسمع غير الصغاريت برا، كنت برا الناس كل زغرت، الناس كل فرحانة. هنيئا لكم جميعا، العقوبة ان شاء الله للتخرج، دكاترة اطباء مهندسين ان شاء الله. Bon مبروك وخلصنا. صحيت خويا، يعطيك الصحة. هاو الهرماس، هاو مبروك للجميع، مبروك للجميع من محلات جلال لايف تاعي. دوك الزغاري تاعي، نبغي الزغاري تاعي درك. هاك زيزو، هاو الهرماس، نبغي الزغاري تاعي درك يكون. sac باطل اللي مداير حاله، نقول لكم اليوم هضر، يهضر وحضر بكل الوانه بكل موديلاته بسعره الخيالي اللي هو 190 الف. حاضر اليوم ها بكامل الوان تاعو وكامل الماركات تاعو. عندنا Guess، عندنا حلي تشوف، روح حلي مايكل كورس، حلي مايكل كورس تشوفوا البضاعة راها جاهزة. Voilà مايكل كورس voilà موجود بسعر 190 الف. نزيدو نشوفوا la marque الاخرى اللي قدامو les couleurs ام كاينين بزاف. يلا اللي قدامو، اللي قدامو ال marron غادي فوتناها. J'aime partage ورواحو. اني جبت السلعة درك، هذا واش راح نقول لكم. تتشان قدامكم، هاو مايكل كورس في الباش حاضر الان بمحلاتنا بسعر 190 الف. J'aime partage، j'aime partage. على بالي راهم يشوفوا في نتائج البكالوريا، وانا محتم عليا ندير ال live دركا باش يحتاطوا الناس اللي حاب les modèles هادو، حاب يجي نقولوا مرحبا بك، رانا حالين الان وفورا les modèles راهم جاهزين بكل الوانهم. Voilà تفرجوا، مازال غوتشي بسعر 190 الف. اللي ما يعرفش السعر 100 راهو signalé. يلا 190، زيد جيب لي منه من هنا رمزي، اروح زيد جبد لهم هذا يشوفوا الجديد تاع الباط. دوك نزيدو نجيب لكم les couleurs تاعو. Bon قبل ما نروحوا لهذا رمزي الجديد، قبل ما نروحوا للجديد هذا روحنا لهذا، روحنا لهرماس. هرماس سعره 750 الف. عندي انا الان بمحلات جلال لايف ستايل ب 320 الف. حل سينما 320 الف الان موجود. J'aime partage الان موجود بسعر 320 الف. زيد جبت couleur خلاف، حطها هنا، حطها هنا رمزي باش نبقى فيه، باش نبقى فيه. يلا très bien. الهرماس شوفوا ال noir تاعو هارب خلاص. اللي ما داش الهرماس وقلنا له يوم الخميس يكون، راه على بالنا باللي الضغط شوية، راكم مع نتائج البكالوريا. وشنو نقول لكم باللي الموديل تاع الهرماس راهو الان حاضر به بال cadenas بالمفتاح تاعو. ها يلا زيد couleur خلاف. ال noir normalement كاين ال rose وكاين l'orange، parce que الحبات هادو حتى للسبت باش يحضر ان شاء الله. Pour le moment حتى للسبت. خلينا رمزي، خلينا تشوف، خلينا نصوتيو اللي تحته. يلا pour le moment محاضرين الحبات. Bon نروحوا للموديل الجديد، حل لهم يشوفوا Guess. تفرجوا السينما رمزي ومازال ما على بالوش باللي فيه pièce من الداخل. زيد خرجها، خرج la pièce اللي في وسطو. هذا اخر موديل ما شاء الله عليك اختي العزيزة. هذا normalement دير 620 الف. دوك نفاجئكم، درك نفاجئكم، درك نشوكيكم. Voilà deux pièces. Voilà هذا مع هذا تفرجوا راهو سينما بسعر 190 الف برك، 190 الف. هذا موديل قوة، شوفوا الالوان تاعو، شوفوا 190 الف، 190. Voilà تفرجوا سينما 190 الف. واش رايك في هذاك 320 الف، 190 الف. يلا شوفوا toujours العالمية باذن الله. Bon زيد هادو 190، هذا 190. وين بنتي هذا؟ هاي هاك هرماس، هذا 320 الف. الناس واش مليح. 320. ها غوتشي، هو في نفس la marque، مازال جديد، ها او مازال جديد ومازال راني نفتح. رمزي وين راح؟ زيد لي كمل لي هنا، صح مازالوا les marques مازالوا. شوف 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 les couleurs، شوف les couleurs. هذا حاضر الان، هذا الاخر خلاص. شوفوا ال noir تاعو، هذا deux pièces بسعر 190 الف. ارواحوا دركا راني فاتح وينه 190. هذا القوة خلاص، هذا القنبلة تاع اليوم هذا. bon زيد نروحوا لهاد les marques اللي هنا، هادو ال original، هذا دين، هذه حاجة qualité على الاخر. هذا normalement سعره راهو 420 الف، انا درت له 220 الف. موديل ال MK هذا. زيد كاين الموديل تاع ال jean، les couleurs تاع الجين. ها زيد تفتح لهم هذا وجين هذا، نعطيكم غير الماركة تفرجوا. شوفوا شوفوا السينما MK، toujours la qualité، الحاجة الهربه خلاص ب 220 الف فقط، 220 الف. رمزي حلهم يشوفوا، شوفوا من الداخل la finition. هذه حاجة اوروبية خلاص، حاجة تاع l'Europe، حاجة classe. تفرجوا السينما، هذا بسعر 220. هذا هو اخر sac تاع الزين. j'aime partage، j'aime partage من فضلكم. وصلنا ال live رمزي، تقاس ال live signala 190 برك حبيبي، 190 voilà. signala تفرجوا الجوتشي العالمي باري، إيه شانيل باري. شوفوا الشانيل باري، تفرجوا، فتح لهم يشوفوا، دوك نشوكيكم في السعر. هذا original، تفرجوا original، حاجة original بالسلسلة تاعو. هذا normalement يدير 420، 190 الف فقط. هذا 190 الف، هذا ال original. يلا حط لهم زيد زيد رمزي. هذا اللي ما صراش خلاص، هذا qualité 190 برك. هاكي مدام تفضلي، نعتلك هذا لا كان تديها بالصحة مدام. انجل حل لهم يجوا، ركب لهم انجل original. هذا original، هذا normalement يدير 620 الف. نعطيكم السعر تاعو ونعطيكم السعر تاعي. يلا ركبوا 620 الف. ركب له الصغيرة هذه وزيد حط له الكبيره. يلا الانجل زيزو حبيبي، هاي la caisse، روح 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 زيزو، روح سلك على السيد. j'aime j'aime partage، j'aime partage رمزي. صحيح شوفوا هذا في ال original خلاص، هذا 190 الف. l'importation مش local، باش تكونوا على بالكم، هذا l'importation ماهوش local. انجل وين 190 برك زيزو، 190 الف. مازال دوك نوريكم السلعة. هذا وين لحقت مازال. j'aime partage من فضلكم. يلا طلعوا طلعوا، مازال غادي نختموها ب les burkinis، معناتها باش تستناو حتى نوصلوا les burkinis. bon نرجعوا للباطا، هذا حتى رمزي يخلص. ها هو موجود حاليا بسعر 190 الف. شوفوا الانجل، نعطيكم الحاجة المريضة القاويه خلاص، ال top ال classe وال qualité. ها هو بسعر تاع الجين 220 الف فقط. شوفوا قد راني مطيح في السوام. عنده السبته الصغيرة هذه وعنده السبته الطويلة. شوفوا la finition، زيد حلهم من الداخل يشوفوا، شوفوا la qualité تهضر، موديلات يهضروا، سلعه تتكلم. شوفوا la finition، شوفوا سلعه تهضر بسعر 220. زيد رمزي هذا خاطي، حلي هذا، حل هذا، تشوف المرودات، حلي شوفوا المرض هذا، حل زيزو حلهم تشوف المرض نتاع هذا. حل هذا كيما اللي داتو المدام. شوفوا هذا، شوفوا تفرجوا سينما شانيل سينما. هذا ما يدوب لك ماكياج، ما يدوب لك sucette glacée، ما يدوب لك والو. تفرجي سينما اختي العزيزه. هاي la bande تاعو، voilà هاي la qualité وهاي la classe، وغير بسعر 190 الف، لا 400 لا 500 ولا شي، 190. سعيد كلمة قال لي ال client تاع ال sac وضرناه، دوك تعاود ترجع، دوك تعاود. وين رمزي؟ هي bon زيد هات لي هذاك، هات لي هذاك، هات لي هذاك زيزو. هاي الباطا، ها هذا الباطا les couleurs تاعو كامل، هذا تاع الزين. زيد حتى شاكيب لي في يدك باش نكدروه. bon الهرماس، زيد هات وين الهرماس، زيد عاود نعت لهم. هذا اللي دخل اليوم جديد، ها هو بقوة، ها هذا بقوة، هذا بقوة موجود الان. شوفوا la finition، شوفوا الحطه بسعر 190 الف فقط. على بالكم في الطريق راكو زادمين. هيا زربوني حطيتها لكم انا ثاني حدا الباب. هزي هزي 190 برك، 190. انا قاعد نقول لكم حطه حدا الباب باش من الباب تهزي. زيد لي الهرمس في ال noir، ها الهرمس في ال noir، voilà موجود حاليا بمحلاتنا. يلا bon واش نزيدو؟ شاكيب جاب لكم هذا موديل يهضر، شوفوا 520 في original، هذا اسبانيولي 520 في محلات جلال لايف ستايل الان ب 190 فقط. ها هو 190 في سلعه ما شاء الله. signalez j'aime j'aime partage من فضلكم، j'aime partage من فضلكم. مانيش نشوف les commentaires، اي مشكلة والله اذا مشكلة قسما بالله العظيم. من فضلكم j'aime، partage، رانا قاعدين نتسينيالاو. يلا bon، خليني من هذاك، روح لي تشوف هنا، افتح لي هذا، افتح لي هذا. اي هنا في الدخلة راني مخلي لكم السلعة في الدخله. j'aime، partage من فضلكم. الصفحة تعرضت لي signal كبير. Voilà هذا le modèle اللي خلص وقلت لكم بالخميس يكون ها هو حاضر الان، حاضر الان بسعر 190 الف فقط، 190. طربق على الاخر، سمعتوا المراة واش قال؟ طربق بسعر 190 الف ولا في الاحلام. اعطي المراة. يلا les couleurs، زيد encore وجد انت les modèles من تم. Voilà شوفوا la couleur هذه يا شكيب، ما تزربش وليدي، ما تزربش. La couleur هذه في ال rose classe، زيد لي la couleur اللي وراها، très classe، très classe، ب 190 الف فقط. يلا ارواحوا، مبروك مبروك على اللي داو شهادة البكالوريا وتحصلوا عليها اليوم. Voilà Michael Kors ب 190. فرح نصوتيو الموديلات اللي هنا. الديور اللي تفتشوا عليه ال noir وقلنا لكم يكون بالخميس، راهو حاضر اليوم بسعر 190. شوفي ديور هذا، عطيها تشوف ديور، دوك يجيك سيلين. ديور 190، ديور 190 تاع الباطا. هاو هنا كاين Gucci، Michael Kors، beaucoup من هنايا، beaucoup من هنا. Bon زيد حل تشوف، حل حل حل، كاين les couleurs من تحت. هذا ديور، زيد تفتح لهم سيلين، سيلين هاو ديور. كاين فالنتينو مدام، هذا ها فالنتينو، ها فالنتينو ب 190 الف فقط بالوانه كل حاضرين. هاكي مدام، ها فالنتينو تحت وتحت هو. هاي ال rose تاعو مدام فالنتينو، ها هذا ال rose، هذا ال noir. ها فالنتينو مدام في ال noir، لا تحبي ال noir، ها بسعر ارض، سعر 190 الف فقط. عندنا الهرمس هذا تاع الباطا اللي تقفل بالمفتاح، موجود حاليا ب 190 الف. زيد حل، اعطيها الهرمس هذاك، اعطيه. هاهم les couleurs تاعو مدام، حاضرين les couleurs. ها 190، ما شري لا ب 500 لا والو. هنا برك، هنا فكي حوالك، دوك يزيد يلحقكم سيلين. خاطي هذا، خاطي هذا، خاطي هذا، خاطي هذا. اروح لي تشوف، هاو سيلينا هنا. ها حلنا هذه تاع سيلين. تفتحوا بالجمعة برا صلاة الجمعة ان شاء الله. حالين حالين، j'aime j'aime، partage، الصفحة راه تهردت مدام. ها هو فالنتينو، les couleurs تاعو، تفرجي سينما سينما. فالنتينو ب les couleurs راهم هنا كل، ها هام les couleurs. صحيتو la couleur هذه حاضرين الان بمحلاتنا. ما عليكم غير تجوا، ما عليكم غير تشرفونا باسعار ارض، اسعار خيالية هنا. مرحبا بالجميع. شوفوا غير السين، نعطيكم غير المريض ب 190 الف. دقيقة نروحوا لكم. صغير خلص خلص، هذا جبناه الخطرة اللي فات، الصغير تاعو طار السماء، الله غير الكبير. هيا bon نبداو نفرزوا الجهة اللي من هنايا. Voilà نبداو نفرزوا ال côté هذا ونروحوا لكم لل côté الاخر اللي هو ارواح لي تشوف من نزيدو نحلوا الشكاير اللي جاو اللي لحقوا دركا. Bon مازال مازال، ها ولهي هذاك sac، هاتو هنا، حط حط حط. كملوا معايا. وجاي جاي او جاي البوركيني. Voilà هام les couleurs ثاني تاع الكاس هذا مدام. كاين هذا، وين هي هذا؟ هذا قوة، شوفوا الكاس هذا قوة. هذا كلوي، كلوي هذا الموديل كلوي اللي ما لحقتوش عليه من قبل. حل حل تشوفوا هذه، شوفوها موديل كلوي بسعر 190. J'aime j'aime partage، j'aime partage من فضلكم، الله يستركم على كل صفحة تخليو الناس تشوف. هاو كلوي، voilà هاي la marque راهو موجود حاليا بكل الوانه الكلوي. شوفوا les couleurs، هز شو ال marron هذا، هز قوة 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 ب 190 الف فقط. تشبعوا السيكان كل وحده بربي ان شاء الله تدي ربع سيكان خمسة كامل، راكم هازين ال sac والدورو. Voilà تفرجوا 190 الف فقط. Bon نروحوا لل sachet هذيك واش فيها. دوك كل ما نحلوا sachet نعطيكم واش فيها. وش هو هذه؟ هات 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 قدم هنا دوك نعرفوا واش هو. فلق قدامهم فلق. Voilà كاين هذا كركاب، وهذا ها هاو اللي مكركب تاع 100,000. ها شوف يا اختي بالو، ها 100,000. ها voilà تاع الببوشات صغير 100,000. Voilà 100,000 هذا ب 100,000. Les couleurs راهم هنايا، les marques بكل راهم حاضرين. Bon زيدو نوصلوا لسيلين. هاو سيلين جديد، حل تشوف هذا، حل تشوفوا سيلين هذا، حل. السلعة كاينه، ارواحوا برك. جلال خويا ما شاء الله، ربي يبارك. امين امين خويا، ربي ريغي، ربي يخليك خويا ويحفظك. شوفوا هذا تسخيلوه ب 190 الف. هذا ما تسخيلوش ب 190 الف، حاضر الان في محلاتنا ب 190 الف. les couleurs تاعو كامل راهم حاضرين. تفرجوا سينما les couleurs، شوف سينما ال marron فلك اشاكي برمي. شوفوا ال gris تاعو، شوفوا ال gris تاعو مش normal. j'aime j'aime partage، j'aime partage من فضلكم، الصفحة راها تخدت. voilà تفرجوا سينما 190 الف. bon وش هو ال bleu هذا؟ شوفوا ال bleu تاعو، شوفوا طربقي طرباقي طرباقي طرباقي. زيد حل تلقى بالك معاه موديل اخر، normalement معاه سيلين، كوطا تاع سيلين من تحت. ايه عرفتها، هاو سيلين، voilà سيلين هاو هنايا. شكون اللي شارجيتو على بالي؟ موديل سيلين باطل ب 190 الف فقط. j'aime partage من فضلكم. هاو سيلين، باش ما تقولوش عمي جلال، غير الصدق والمصداقيه. نروح لكم هنا واش كاين. bon هنا نبداو لكم بهادو تاع البحر. هات لي تشوف وحده، هات بالوحدة. هنا بعد العرض برا ما نقدروش ندخلوا للداخل، تقفلت. bon العرض واش فيه؟ هذا فيه هذه القفيفه ومعاها بساطها. واش بدلها بساطها؟ القفيفه voilà Louis Vuitton ومعاها بساطها Louis Vuitton ومعاها pochette يتحطوا فيها التليفونات. voilà هاي هنايا. زيد زيد زيد، j'aime partage j'aime partage. voilà والقفيفه هذه، هادو في ثلاثة بسعر 190 الف برك. يلا زيد افتح marque خلاف. هذه Louis Vuitton، ها جبد هذه، ها هاي مختلفه، ها هو 190 الف فقط، 3 pièces. تفرجوا سينما هذه القفيفه. voilà نزيدوا لها البساط تاعها اللي قلت لكم بالخميس وعد تلقاوه ان شاء الله واجد. هذا بساطها وعندها هاد ال pochette صغيرة. voilà ها البساط تاعها كبير، c'est-à-dire تكسير ودي à l'aise. عندنا les marques كامل، عندنا Louis Vuitton، عندنا Fendi، عندنا كلهم هنا. Yves Saint Laurent، Yves Saint Laurent هاو هنايا تلقاو كل شيء. voilà bon باش نروحوا لل point هذا اللي هنا. زيد حل يا زيزو هذه اللي من هنايا. j'aime partage لانه الصفحة راحت فيها، ما راني نشوف فيه حتى commentaire، ما راني نشوف فيه حتى commentaire. commentaire و partage من فضلكم، commentaire partage لانهم. bon نرجعوا للشانيل. حل تشوف هذا الشانيل، ايه بوركيني هذا كيف. bon نرجعوا للشانيل، شوفوا واش عندنا. عندنا شانيل هكذا، يلا المنشفه وين هي؟ جبدها شانيل خفيفة والمنشفه درك تشوفوا. j'aime j'aime partage، هذا وين بدا يرجع روعه، شكرا. المنشفه تاع الشانيل حلها تشوف. voilà هاي المنشفه تاع الشانيل. voilà ونزيدو نحطوا لها القفيفه تاعها. voilà هاي هنايا ومعها pochette صغيرة ومعها ال claquettes تاعها. وين هي؟ هاي طاحت لك، جبتها هي الاولى، plus claquettes. voilà c'est-à-dire l'ensemble هذا فيه ال claquettes، فيه ال pochette صغيرة هذه، فيه القفيفه وفيه المنشفه. هادو كامل ب 295 الف، راها ببلاش 200 295. طلعوا تسينياليت، لازم تعاونوني. هذه زيدوا لي à peu près باك les motifs اللي كاينين. كاينه اف Louis Vuitton هاي هنايا تلقاوها نفس الشيء، نفس les pièces اللي فيها. زيد تلقى les couleurs، مثلا Louis Vuitton هاد la couleur هادي، نزيدوا لها ال vert اللي راهي دايرة حاله، نزيدوا لها bien sûr l'orange اللي راها موضه، نزيدوا لها la couleur bleue، ما نحكيوش toujours ال bleu عايش. نزيدو نروحوا للشانيل، les couleurs تاع الشانيل، les claquettes تاعهم كل couleur بال claquettes تاعها. هادو 4 pièces ب 295، 3 pièces ب 195. voilà هام les couleurs كامل اللي جبناهم لكم اليوم بالتوفيق تاع الله. وهادو les claquettes تاعهم اللي تدوروا فيهم ب la plage. voilà نزيدو نروحو داك البوركيني. اروح للبوركيني لداخل، اروح اروح اروح، خلي شاكيبي بدا يفرز هنا. سعيد دبر راسك دوك في الفرزه. j'aime partage، مرحبا راني حال. bien sûr نخدم غدوه ورا صلاة الجمعة اللي راهم يسقسيو. اروح نفلقو جدو هنا البوركيني، طربقو جدو هنا. ايوا هنايا هاي ال terrain. bon هنا حضرنا له terrain باش تشوفوا à l'aise، تشوفوا على راحتكم، تشوفوا tranquille. فتح لنا حانوت في البرج، فيها البرج ان شاء الله ما بقاش. بربي ان شاء الله كاينه لعبه في البرج مليحة، برج في البلاصة المليحه centre-ville، البلاصة المخيره تاع ال commerce باذن الله. انا عطيتكم هذا الجديد هذا الحصري واسعار ارض. bon نبداو بالبوركيني هذا، شق مليح، شق. Voilà، ابدانا بالبوركيني هذا. البوركيني هذا اللي يخلص، تفرجوا. و normalement في ال big size هذا اللي فيه حتى 60، فيه هكذا، شوفوا la finition، وفيه هكذا بونطالون، وفيه هذاك ال bonnet تاعو هذاك. Voilà، هذا اللي يكروشي، voilà، يكروشي في le haut باش ما يطيحش le haut. Voilà، هذا ب 390، premier choix. خلاص، نهضروا على ال premier choix. زيدني هذا les tailles باش نثبت لكم برك، درك تشوفوا les tailles. 7 XL، 60 تقريبا la taille، 7 XL. Voilà، زيد حل المباشر كما راكم تشوفوا، هذا في ال big size. والله القماش ما نحكي لكمش، هذا في ال big size. زيزو هز مليح، هز مليح، شوف هنا، خليك تشوف ليه. هذا معاه بونطالون تاعو ديما وال bonnet مع بعضهم، هادو تاع 390 الف. نروحوا للموديلات الاخرين. زيد جبد لهم هذا، هذا اللي خلص، هاني زدنا جبناه اليوم. ها qualité هربه خلاص، premier choix. كذلك هذا ب 390 الف، هذا فيه كاع les couleurs و les tailles كامل، وديما معاه bonnet و pantalon. ها البونطالون تاعو، ها ال bonnet تاعو مع بعضهم. يلا سل، قطع هنا، قطع هنا. شنو تجيب؟ احكم لي شو التليفون، احكم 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 احكم. Bon، باريو. باريو، باريو. المرة هذه جبت لكم deux modèles باريو، ماشي الموديل القديم، دخلت لكم اليوم موديل جديد باريو. Voilà، نوري لكم باريو، باريو. Voilà la couleur المخيره ديما. شوفوا هذا الباريو شكلو زيما، هذا تلبسيه direct. هذا كي تعودي لابسه مايو ولا لابسه بوركيني تروحيه من الفوق direct هذا. Voilà، هاو ال ceinture، نروحوا لل ceinture، راني جاي tout de suite. هام les couleurs هنايا الباريو، كاين اللي يحبوا سمي يلبسوا حاجة مصوره ولا les burkinis، تلبسوا مع les burkinis. دوك نعشرك من les modèles. هاو شكل باريو هذا، هذا باريو جديد يتلبس مع les bikinis. Voilà، شوفوا بسعر 190 فقط. Voilà، ها هنا les couleurs اللي كاينين، هام هنايا كاين ميكي، كاين la couleur هادي، كاين هذا ال rouge. Voilà، شوفوا، خليكم تزيدوا تشوفوا، تفرجوا سينما. هذا غير ارواح، وهي لعبه جديدة، هذا لعبه جديدة. ها تفرجوا سينما، ها سينما، ها voilà، ها les couleurs. زيد نوري لهم يشوفوا la coupe مليح. Bon، نروحوا لكم لهذا، هذه اللعبة الجديدة تاع اليوم، راني جاي لهم باش ندير لهم ensemble. هذه اللعبة تاع اليوم، اللعبة الجديدة والسعر اللي ما تتوقعوش. اديداس، سلعه اديداس، بابيشات اللي يحبوا يلبسوا حاجة تجي ديكونتي باهو شيوا باهي برونزي ومليح. قاعد تشوف فيها انت دركا كي بغيت ديري حسابك وتقولي انا لازم نلبس معاها حاجة من تحت. شوفي الشوق لاصق فيها بعدا، قاعدة تشوفي اختي العزيزة بال short، c'est-à-dire تلبسي هذا وحده. Voilà، هاي الشورت، هاي مخيطه معاها الشورت تاعها، تفرجي سينما. هذا تلبسيه مباشرة hop وتبلونجي وتتمتعي في البحر. اديداس، voilà نوريهم اديداس، قاعدين تشوفوا في la marque، قاعدين نشوفوا في la marque يا زيزو. هاي اديداس ب les tailles كل، تفرجي سينما، qualité premier choix، تفرجوا سينما. هذا اللي راكم تشوفوا فيه البوركيني، حنا ما نبيعوش ب 480، حنا رايحين نبيعوه ب 190 الف باطل، السعر اللي ما تتخيلوش نهائيا. Bon زيد حل ما تخليش. Bon، هذا كامل les couleurs تاع اديداس. ال vert، شوفوا ال vert، شوفوا واش حلو. بابيش هذا ما يقعدش الليلة تاع اليوم، الليلة تاع اليوم يخلص. Voilà هذا ال vert. زيدوا شوفوا la couleur هذه، كابتيريو، كابتيريو باش يجيكم les tailles حتى ل 2 XL. شوف la couleur هذه، شوف شوفوا la couleur، قاعدين تشوفوا مليح. سينما، سينما اديداس. شوفوا اديداس، راكي راح تلبسي حاجة بيكيني جديد. Voilà مازالوا ما لبسوش. شوفي la couleur هذه، شوف اديداس، toujours اديداس. و toujours la finition بال short تاعو. هذا تلبسيه مباشره، ما تزيدي تشري والو، حطي الشابو وكي تسبحري. la couleur هذه ثاني موجودة حاليا في المحل. تفرجوا سينما، شوف سينما، ها هذه la taille big كبيره، هذه قاعدين تشوفوا سينما. اصبر تشوف، مازال مازال. هزي هزي يا مدام، ها هزي هزي يا مدام، هاي باش تطيح مع هذاك. صحيتي يا اختي، قاعدة توري لكم ويتعاون فينا هنايا. فين مدام فين؟ دوك تخلص اختي برك. شوفوا كيفاه مارياتو جاي فلق. هاك نجيب بلاصه. شوفوا هذا نزيدو، شوفوا le modèle هذا سينما اللي يجي عنده الربطه هنايا. ها هذا لا 400 لا 500 لا والو، 390 الف. حاضر الان بمحلاتنا، يجي 3 pièces وال bonnet تاعو شوفوا كيفاش يجي مخدوم bien fini خلاص. ها موجود حاليا. bon نروح لكم ال quatre pièces اللي خلص من قبل. هذا تاع البابيشات. ها شوفوا البابيشات وجاب لكم عندكم جلال. شوفوا تفرجوا سينما هذا، voilà bikini ومعاه بونطالون ومعاه bonnet ومعاه جيب. هاو كيف يتلبس، voilà بال jupe بال pantalon. هذا 4 pièces. bon قطعه زوج، هذا ثلاثة وهذا أربعة. حاضر الآن بكل ألوانه. هاو هنايا نروحوا لكم الجديد سيجر، هذا اللي هو راح في الفيرساتشي وفي ال big size. ها نعطيكم سلعة تتكلم اليوم. voilà tout de suite جايين. هذا فيرساتشي، تفرجوا سينما جايين اختي العزيزة دقيقة. فيرساتشي voilà pantalon تاعو voilà وال bonnet تاعو حاضر. روح عزيز وسلك عليها. سنا كاينه مرا شوية مقبيل شوية تزرف فينا، سنا نخليوها الساعة تخرج ومن بعد نكمل. كاين les tailles كاين. هذا ثاني بيكاسو حاضر اليوم بالوانه. ها كاين هذا ثاني، هو هذا الفيرساتشي هذا مليح. كاين هذا ثاني، هذا الاخر، هذا ها فيرساتشي، هذا ثاني هايل. اولي motif مدام بالو. ها les motifs بالو ولاديداس موجود. سينيالين live سينيالا، مانيش عارف الا راكم تشوفوا فينا ولا لا. نحييكم جميعا ونقول لكم امسية سعيدة ونتشرفوا بكم ورانا فاتحين. سلام.